بعد بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام. حباباتي، صحاباتي، les amis، لا كنت تشجعوا فيا كامل واحد بواحد، ونشكركم بزاف بزاف. واليوم ان شاء الله راح نديرو طاجين جلبانه. Bon، عندي جلبانه، عندي بصل مخلط بالثوم، عندي زروديه مقطع des rondelles، pommes de terre، بطاطا، هاي ليك بطاطا، عندنا les épices، عندي الملح، فلفل الكحل، وعندي كركم. طريقه التحضير راح نديرو باللحم. درت اللحم تاعي يتقلع هكا، يطلق كاع الريحة تاعو تاع العقد كي نقلي الشباب. بعد ما نقلى لي اللحم نديرو له، درت له الثوم و voilà، درت له الثوم والبصل، voilà يتقلاو، تبقوني ريحه هايلة ما شاء الله. Voilà، بعد ما تقلات ندير لها شوية ماء، voilà هكايا شوية ماء. نديرو les épices تاعنا، قلت لك les épices نديرو كركم، الفلفل الكحل والملح. Voilà، نزيدو نحطو الجلبانه تاعنا، هاي ليك الجلبانه. Voilà، بعد ما حطينا الجلبانه تاعنا هاي تقلات شوية، نديرو لها نخلوها تصفر شوية باش يطيب لنا هذاك اللحم. انا اللحم ما نحبوش طايب بزاف، ماشي ما يكون شاد روحو. هاي بعد ما طابت لنا الجلبانه هذيك وطاب لنا اللحم، نديرو الخضرة تاعنا، نديرو بطاطا ونديرو زوديه. شي ما درت ni طوماطيش ni والو. نزيدو لها شوية الماء. بعد ما طاب لي الطاجين تاعي، طاجين الجلبانه بالبطاطا والزروديه des rondelles واللحم تاع الغلمي، دوك نديرو في الطبسي. بعد ما انتهينا من طاجين الجلبانه، هذه كيفاش جاتني، هذيك بصحتكم حباباتي. نوريكم غير جديد معايا ان شاء الله. شهية طيبة، خفيف وظريف. بصحتكم، في امان الله.